حق الجوهرة. الله. وحق جعفر الطيار طار بالجنة، احنا العقارب تاكلنا بالاخرة. الله اكبر. اي هذا فينا الحكي، هاي السيئة الحسنة من خلى البشر يضحك وخلان. وخلان. وخلاني ليش هيك وخله؟ جتني البنية صفنت علي وتضحك علي. الله. ليش هيك؟ حلو استاذ، عيونك حلوة. حلوات حلوات البنيات من مرقن علي. غلطة. أو ليش هذا لسانك؟ بيك دودة؟ مو دودة بيه. عصبية. عصبية. كم؟ برد اسوي العصبية قبل دي وضربني، هسه خاف خوف الله هذا. ستار. العقل جوهر، العقل هذا العقل بيه مخ ودم يعني وخيوط. هسه انت تفكر بعقلك؟ العقل. العقل جوهر. المنطق. المنطق. ألف التحية، وش اسمه؟ مصطفى ونبيل. مصطفى ونبيل وابو كرام، ما أدري شو اسمه. مرتضى. ومرتضى وذاك الولد اللي يقرأ وعلاوي. إيه. ها؟ وألف تحية للعراقي الأسدي البابلي. الله الحضاري. الحضار. إيه. بعد عيد ألف تحية. ألف تحية، شو اسمه هذا الولد؟ مرتضى. مرتضى. ومصطفى. ومصطفى، أنا ما أدري ما ننسى إلا نوبان. ونبيل. ونبيل إبراهيم وذاك. علاوي. وعلاوي. الله. الله أكبر. مع تحيات الستار. بارك الله فيك. تقول يلا مع مع تحياتهم ستار. مراسلكم. في منطقة الفضائية. تشول بتشول. مراسلكم من التشول. التشول. أربلو. إيه. أشرلو. أراو. الله أكبر. هيك دور يصير هجوم. ايه دور احكي بالانجليزي هسه. وش كلمة؟ إيه. قبله آخر اللقاء. خلنا نذبح ذات. وحدات. ستار هسه منين جاي؟ هذه امك ما تطيق؟ شو تطير ميتة على الفلوس. لا. ميتة على الفلوس تجيب العروش. بس شو اسمها؟ على فاطمة الزهراء، يا زهراء. اسمها فاطمة الزهراء. الزهراء. اسمها يا امك؟ بالعباس فطيم بنت شوي آل غالي آل واوي كلهم راحوا بالتراب صاروا رموا. ايه بس شيبت مع الاسف. مو طيب اسمها. تحبها انت تحبها. بس اخاف من منكر ونكر الدور، اخاف يعاقبني غاد. لا ابوك شو اسمه؟ ها ابوي جبار. جبار حسين فجر، شرب له حبه ابوه وانفجر. وانفجر.